البرلمان خلال مناقشة ملتمس الرقابة، مما أغضب أحزاب اليسار وتوصل بورقة الطلاق من أحزاب اليمين. ضيفنا اليوم ظل في فترة الانزواء مثار العديد من الاستفهامات، وكانت تحركاته تؤول بأنها ضد مصالح الوطن، إلى أن فاجأ الجميع وهو يتحمل مسؤولية رئيس للمجلس الملكي الاستشاري لشؤون الصحراء. ورغم أن رئاسة المجلس لم تحظى بقبول البعض واعتبره آخرون بأنه من إرث الماضي، إلا أنه يتمتع بشخصية كاريزمية لدى الغالبية التي ترى فيه رجل المرحلة القادرة على إقناع عبد العزيز المراكشي بالالتحاق بأرض الوطن. ضيف حلقة اليوم متزوج، أب ل5 أطفال، سيد خليه لنا ولد الرشيد، رئيس المجلس الملكي الاستشاري لشؤون الصحراء. مساء الخير. مساء الخير سي مولاي مصطفى. يحاوره الزملاء الصحفيون علي نزلة الجريدة الأخرى، أسبوعية الجريدة الأخرى، مصطفى العراقي يومية الاتحاد الاشتراكي، محمد عيادي يومية التجديد. يحاوره الزملاء الصحفيون في المحاور التالية: المجلس الملكي الاستشاري لشؤون الصحراء بين إرث الماضي وتناقضات وتجاذبات الحاضر، بين من يطالب بالانتخاب ويرفض التعيين، بين من يحتج على إقصائه وتهميش دوره للمساهمة في اقتراح الخطوط العارضة لمشروع الحكم الذاتي الذي يشرك الصحراويين المغاربة في تندوف والعيون. حكم ذاتي موسع مقترح من طرف الفرقاء السياسيين، وفعاليات المجلس الاستشاري الملكي لتبديد الاختلاف وتدبير الشأن المحلي في إطار جهوية موسعة قابلة لاستيعاب كل الأصوات من أجل المساهمة والمشاركة في بناء تنموي لمغرب قوي، وتقديم رسالة واضحة إلى المجتمع الدولي بأن الخطط المندمجة هي الحل الوحيد والأوحد لمشكل الصحراء المغربية. الدبلوماسية الخارجية للمجلس الملكي الاستشاري لشؤون الصحراء تغيير في التكتيك من أجل استراتيجية واحدة هدفها المصالحة، إدماج الكل في الوطن المتسع للكل، الوطن الغفور الرحيم. سيد خليه لنا من جديد مساء الخير. مساء الخير. القضية الوطنية الأولى اللي هي قضية الصحراء دخلت في المرحلة الأخيرة منعطفا حاسما، هي الآن من بين الملفات المتداولة في الأمم المتحدة في مناخ دولي جديد تتجاذبه مختلف الأطراف، منها المؤيدة للمغرب ووحدته الترابية، ومنها من يعاكس المغرب، ومنها من يقف موقف المنتظر. المغرب بادر بتقديم حل لحكم ذاتي موسع. الأمين العام للأمم المتحدة جدد التأكيد على أن الأمم المتحدة لن تفرض أي حل على أطراف الخلاف. الجزائر الدولة المؤيدة والمساندة بكل إمكانياتها لأطروحة الانفصال لم تغير موقفها من المغرب ووحدته الترابية. حركة البوليساريو فاجأتها المبادرة المغربية وزادت في تعقيد وضعها السياسي المتغيرات على الصعيد الإقليمي والدولي، وعمقت من تصدع صفوفها، وارتفعت أصوات نافذة تطالب بالحل السياسي اللي هو المنفذ الوحيد واللي المغرب بادر به من خلال الحكم الذاتي الموسع اللي تم التهيئ له بتفعيل المجلس الاستشاري الملكي للشؤون الصحراوية. سيخليه لنا المجلس الملكي الاستشاري اللي عين أخيرا يضع إشكالية الثقة في الواجهة، خصوصا أنه لم يتم وضع تقييم لتجربة المجلس القديم بوضع سلبياته جانبا ومحاولة
إيجاد السبل الكفيلة لتجاوزها. طرحت مسألة الثقة في التركيبة ديال المجلس. هناك من تحدث عن أموات، هناك من تحدث عن تعيينات غير متوقعة، هناك من تحدث عن الإقصاء وعن التهميش. بشكل مباشر سيخليه لنا بلا عموميات، كيف يمكن أن يكون المجلس ممثلا لكل الصحراويين في ظل هذه التجاذبات اللي انطلقت منذ البداية، وكيفاش يمكننا نتجاوزوا من خلال المجلس هذا القيل والقال، ما نطيحوا شي مرة أخرى في المثل القائل من الخيمة خرج مايل. أولا أشكرك مولاي مصطفى، وأريد في البداية أن أقول بأن المجلس الجديد ليس هو المجلس القديم، لا فيما يتعلق بتركيبته ولا فيما يتعلق بالأهداف. المجلس الجديد هو مجلس أسسه جلالة الملك محمد السادس نصره الله بأهداف معينة واضحة لا غبار فيه، وأسسه إلى جانبه ووضع له مهام كبرى ولكنها واضحة المعاني. المجلس هو ليس مجلس منتخب، مجلس معين، وهذا من الصلاحيات الدستورية لجلالة الملك أن يعين جميع المؤسسات التي يرى أنها مناسبة لمرحلة ما. والمجلس الجديد سيواجه المرحلة الحالية، وهو يحتوي على كل مكونات المجتمع الصحراوي المتعارف عليها، لا من ناحية القبلية ولا من ناحية الأجيال ولا من ناحية جميع طبقات المجتمع الموجودة حاليا في المرحلة التي يوجد عليها المجتمع الصحراوي. صحيح بأنه ليس مجلسا منتخبا، مجلس معين، وهذه صلاحية من الصلاحيات الأساسية. المجلس القديم سيخليه لنا راه كانت عنده توا شرعية. لا المجلس صحيح، المجلس كان ممثل ديال القبائل كلها. صحيح، ولكن ما كانوش فيه الأموات. صحيح. لا المجلس الجديد ليس فيه الأموات، هذه مقالطات من المقالطات التي سربتها بعض الصحافة. لا يوجد عضو واحد ولله الحمد ميتا في المجلس الجديد. هذه مقالطات يعني مع كل أسف سيقت في الصحافة وتم تكذيبها. يعني في أول جلسة للمجلس في الرباط تمت المنادات على جميع الأعضاء أمام جميع الأعضاء، وكانوا كلهم حاضرون 141. إذن هذه من الأشياء التي سنحاول مع الصحافة أن لا تسيق خبر لغط الذي ساد كثير من الأشياء التي تقال في الصحراء أو عن الصحراء أو عن الجلسة القديمة سيخليه لنا كانت فيه 300 ديال الأعضاء. لا كانت فيه 190 عضو. المجلس فيه 141. لا المجلس القديم عدد من القبائل غير ممثلة. غير صحيح مولاي مصطفى، هذا كذلك غير صحيح. فلالة سيخليه لنا، فلالة ممثلة. مجاطة سيخليه لنا، ممثلة. الميار توبال تجاكل. مولاي مصطفى نعم. لا توجد قبيلة إلا وهي ممثلة، لكي نتفاهم. لا توجد قبيلة واحدة من القبائل المعتمدة من طرف الأمم المتحدة إلا وهي ممثلة في المجلس. شكون هي الجهة اللي اقترحت على سيدنا الله ينصروا هذا المجلس؟ لا هذه قضية يعني هذا هو التفتيش عن الأشياء الغير مفيدة. الجهة التي اقترحت على جلالة الملك هو الذي وعين وله الصلاحية الدستورية أن يعين من يريد لمرحلة ما بهدف ما، وأحاط ذلك كله